تفضل باشر يا 02 تفضل 01 في الاجتماع. كود 1 يوجد حريق في الدور الأرضي في المقهى الرئيسي في الدور الأرضي. واضح يا كود 1 واضح يتم إطلاق انتباه المسؤول بخصوص يا 01 72. بالله عليك ضرورة حضور مبنى الضمان سيدي حسين، هناك اشتعال حريق داخل المبنى بالله عليك، التواجد داخل المبنى بالله عليك. مشكور وطيب، مشكور وطيب في الإدارة. قمنا بعملية تنفيذ خطة الطوارئ لدى الإدارة العامة لصندوق الضمان، أحد مؤسسات صندوق الضمان الإدارة العامة. قمنا بتجهيز كامل لفريق عمل لإطفاء الحرائق والإسعافات الأولية. قمنا بتنفيذ خطة الطوارئ اليوم بدعم من أو مشاركة فريق من الهلال الأحمر، جمعية الهلال الأحمر، وفريق من هيئة السلامة الوطنية الذين قاموا بدعم المجموعة المتدربة لدينا في إدارة صندوق الضمان لعملية إخلاء الطوارئ اللي هن الإسعافات الأولية والإغماء والحريق الوهمي. فدرنا نحن اليوم خطة تدريبية كاملة وشاركوا فيها موظفين الأمن والحماية بإدارة صندوق الضمان الاجتماعي، وكانت الخطة على أحسن ما يرام بتنفيذ الخطة وكيفية الإسعافات الأولية والاختناقات داخل الموقع لو سمح الله. نحن الخطة هذه حتكون إن شاء الله وهي أول خطة تندار في مؤسسة صندوق الضمان على مستوى فروع ليبيا بالكامل. نحن هتكون بوابة الدخول لهذه الخطط التدريبية اللي هي خطة طوارئ وإخلاء الأماكن. إن شاء الله حنكون تنفيذها لجميع فروع صندوق الضمان الاجتماعي. حندعموهم نحن جماعة أقسام المخاطر على مستوى ليبيا، حيكون دعم لهم نحن كامل ونمروهم كيفية إنقاذ الموظفين أثناء الحريق وغيرها، وكذلك حماية المؤسسات من الحرائق والإتلاف وغيرها.
دربنا العقود المؤقتة على رقم 1 السلامة المهنية، وكيف أن يكونوا في مشرفي سلامة مهنية داخل المبنى، وفي نفس الوقت شنهن ارتداء ملابس الوقاية كلها بالكامل. يعني دربناهم عليهم، عطيناهم دورات تدريبية في الأمور هذينا، وبعدين خشينا على دورة الإسعافات الأولية، وكيف أنه هو كمسعف كيف أنه يكون ذكي وفاطن للشخص اللي قدامه، وكيف أنه هو يسعف الشخص اللي قدامه بكل سرعة، في نفس الوقت أنه هو ما يتعرضش لمخاطر أخرى، سواء كان كسور ما يزيدش عليه الكسور، سواء كان حروق برضه ما يزيدش عليه، وكيف أنه هو ينقل الحالة هذه برضه بطريقة صحيحة وسليمة إلى الدورات الطبية أو الخدمات